السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب، اليوم ويانا دمج صورة مع سيرفر نجرات وضمان وصول التبليغ. نجي نبلش، نجي نفتح برنامج ال format بصيغة LSO، نضيف المجلد الصورة، في موافق، بدء. هاي الأيقونة غير اسمها، اكتب عليها أيقونة، اي شي أيقونة، خليها على سطح المكتب. هسه نجي نفتح البرنامج TR، موافق، سد هاي. بعد هسه هنا تجي تضيف السيرفر، موافق، بصيغة .LKO LCO. هنا تجي تضيف الصورة، هنا نضيف الأيقونة، مكان الحفظ بال desktop مثلا، اي اسم احفظها، save، تنطيها موافق، okay. هسه نجي نفحص التبليغ. بعد فتح الصورة ما شفتوا شباب، مثل ما شفتوا هذا التبليغ وصل. ان شاء الله استفادتوا من الشرح. كان معكم يوسف، ان شاء الله نلقاكم شرح جديد.